هاي، أنا ماري، صانعة محتوى وبهتم بالفاشن وبهتم برضه بالاستدامة. ميرسي جدا إن أنت كليكت على الفيديو بتاعي. أتمنى إن المحتوى يكون مفيد بالنسبة لك. ويلا نبدأ. خلينا نتخيل سيناريو ان انت عندك اجتماع مع كلاينت من الطبقة الراقية ومحتاج تروح تقابله علشان تخلص ديل معاه. صحيت الصبح، حلقت دقنك، اخدت الشاور، سرحت شعرك وظبطته بالشعرة، حطيت البارفان بتاعك، وزي اي راجل كلاسيكي عارف كويس قوي انه لازم يكوي القميص بتاعه ويخليه زي المسطرة، وبعدين لبست عليها الجرافطة الحرير الطبيعي بتاعك، وبعدين رحت لبست عليها الفيست والجاكيت اللي معمولين من خليط من الصوف الطبيعي والحرير. واكيد مش هتنسى الزراير الذهب والساعة رولكس بتاعتك علشان تكمل الشياكة. كل ده كوم، والجزمة الجلد المتلمعة زي المراية كوم تاني، في حين ان انت حاسس بالثقة، وحقك طبعا تحس بالثقة. خلينا نقول على سبيل الدراما ان الكلاينت بتاعك للأسف طلع ايطالي. في الحقيقة دي حاجة انا ما اتمنهاش لألد اعدائي، وهقولك ليه دلوقتي. انت اول ما شفت الكلاينت بتاعك طلع لابس جاكيت كتان، القميص قطن، شعره طايح، الجزمة مش مقفولة كويس، باين جدا هو مش حالق دقنه قبل ما ينزل، حتى الجرافطة مش عارف يربطها كويس، القميص بتاعه مش مقفول. يعني انت واخد ساعتين بتنقي الالوان والخامات والتكستشر مع بعض، وفي الاخر يجي الكلاينت بتاعك شكله واضح جدا ان هو لابس في 5 دقايق. هو انت برضو ما ينفعش تقول ان اللبس بتاعه وحش، لانه الالوان اللي مختارها مع بعض متناسقه، الاقمشه برضو متناسقه مع بعضها، فانت ما ينفعش تقول ان هو شكله مش شيك. ولو انت مش فاهم هو بيعمل ايه، انا هقولك هو بيعمل ايه. هو عايز يقولك ان هو عارف كويس قوي المجهود اللي انت خدته حوالي من 2 ل3 علشان تجهز بالبدله بتاعتك، وعارف كويس قوي المجهود اللي انت عملته عشان تبين كل حاجه مظبوطه بالمسطره. فمن الاخر كده بيقولك انا عارف كويس قوي انك عامل المجهود ده كله عشان تيجي تقابلنا انا، وعارف كويس انك ما بتعملش كده كل يوم. انا بقى على الناحيه التانية بعمل كده كل يوم. انا بصحى الصبح شيك وباقل مجهود. طيب قبل ما تتعصب على الكلاينت بتاعك، لان احنا ما ينفعش نتعصب على الكلاينتس ولازم نتعامل معاهم بمنتهى الشياكه والكياسه اللي في الدنيا، احب اطمنك انه قعد 3 ساعات زيك بالظبط علشان يطلع بالمظهر ده في الاخر. وايوه، قعد 3 ساعات يفكر الاقمشه اللي تمشي مع بعض، الالوان، الكالر ثيوري، قعد يفكر في كل ده قبل ما ينزل من البيت اساسا. حتى الجرافطه اللي انت شايفها مفكوكه، هو قعد حوالي نص ساعه بس عشان يظبط هي ما تبقاش مقفوله قوي وما تبقاش مفتوحه قوي. كتير من الناس اللي سافرت ايطاليا قالوا ان الايطاليين كلهم لبسهم شيك جدا، بس محدش عارف هما شكلهم شيك ازاي. في الحقيقه ان الايطاليين عندهم قوانين صارمه جدا لما الموضوع يجي في اللبس، لان هما في ثقافتهم ان احنا لازم نقدم نفسنا باحسن طريقه ممكنه علشان الناس هتشوفنا في الشارع، فلازم يشوفوا حاجه شكلها شيك، وما بيقبلوش باقل من كده. فعادي جدا تشوف واحد لابس بدله كامله بس عشان يروح السوبر ماركت يشتري سباجيتي من هناك. فلما تشوف واحد ايطالي لابس بدله واسعه شويه، القميص مفكوك، الجزمه مش مربوطه، كنوع من انواع الفليكسينج، اللي هو انا احسن منك، انت بتقعد ساعتين في اللبس، انا بصحى الصبح 5 دقايق ببقى جاهز. بالظبط نفس ستايل بتاع النو ميك اب بتاع البنات، اللي هو البنت تقعد ساعتين 3 تحط في الميك اب، وهي في الحقيقه حاطه طبقات كتير جدا من الميك اب بس علشان تقولك قد ايه هي عفويه وجمالها طبيعي. ده في ايطاليا اسمه سبريتزاتورا، وهو مش ترند جديد ولا حاجه، ده ستايل من القرون الوسطى. ترجمتها هو السهل الممتنع او اللامبالاه المقننه، اللي هو انا شيك وانا مش واخد بالي. وهي في الحقيقه مش بس ستايل في اللبس، هي فلسفه بتخص الشخصيه كلها. انا بعرف اتكلم، بفهم في الادب والشعر والفلسفه، بس مش مضطر اصرح بكل حاجه. وحتى لو بقيت عفوي معاك في الكلام واحنا خلاص خدنا على بعض وبقينا اصحاب، هتفضل برضو مبهور قد ايه ان انا منمق في كلامي وعارف كويس قوي انا بقول ايه. حتى طريقتي العفوية مع الناس القريبة مني شكلها شيك وإليجنت. المصطلح ده ظهر لأول مرة في كتاب اسمه الليبرو ديل كوارتو من تأليف بالداساري كاستيليوني. الكتاب ده كان زي مانيوال للرجل الأرستقراطي، ازاي يتكلم، ازاي يمشي، ازاي يضحك ويهزر مع أصحابه ويبان أكنه عفوي، بس هو في الحقيقة متحكم جدا في نفسه، وطبعا من غير اي مجهود باين، اكن كل حاجة عفوية، كل حاجة تلقائية. كاستليوني الفلسفة بتاعته انه الراجل الشيك هو اللي بيعمل كل حاجة تبان انها عفوية، تبان انها تلقائية، بس في الحقيقة هو دارس ومتدرب على كل حاجة عشان تبان بطريقة عفوية. اعمل ايه عشان الستايل بتاعي يبقى سبريتزاتورا؟
اول حاجه لازم تبقى عارف كويس قوي قواعد لبس البدل، علشان لما تختار قاعده وتكسرها تبقى كاسرها وانت عارف انت بتعمل ايه. ما ينفعش مثلا تكون مش عارف تلبس البدله ازاي وبعدين تقول انا بلبس سبيتزاتورا. ما ينفعش، انت لازم تكون عارف كويس قوي انت بتكسر انهي قاعده، وما ينفعش تكسر قواعد غير لما تتعلمها الاول. رقم 2، اختار حاجه واحده بس تكسرها في القاعده. ما ينفعش تكسر كل القواعد مره واحده، زي مثلا فك الجرافته النهارده بس بكره فك زرار القميص. حاول تكسر قاعده واحده في كل مره لغاية ما تتعود على الستايل الجديد وتبدأ تبقى كرييتيف فيه. تالت قاعدة، الراحة قبل أي حاجة في الدنيا. لازم تحس ان انت مستريح في اللبس اللي انت لابسه. افتكر دايما ان البدله لو مش مريحه يبقى انت كده عامل افورت عشان تبان شيك، واول ما الناس بتسنس ريحه ان انت عامل افورت يبقى انت كده خرجت بره القاعده بتاعه السبريتزاتورا وانت كده عامل حاجه غلط في اللبس بتاعك. حتى لو انت حاسس ان الجرافته مش مظبوطه وهيضحك الناس عليك، بالعكس ده بيدي الافكت المعاكس، الناس هتبقى معجبه بيك لان هم هيوصلهم احساس ان انت مستريح قوي في لبسك وده الطبيعي بتاعك. تيبس ممكن تعملها علشان تخلي الستايل بتاعك مستريح اكتر. 1، اختار بدله ايطالي، واللي اقصده بالايطالي انها بدله مستريحه، بدل نابوليتانيان اللي هي بيبقى الكتف بتاعها مش متبطن وشكلها واسع وبوكسي شويه. تاني حاجه، الجرافته بتاعتك انت ممكن تفكها شويه، مش لازم تبقى مربوطه على الاخر. تالت حاجه، اختار لون الشراب بمنتهى العنايه، لان ده اللي هيبين ان انت فعلا عارف انت بتعمل ايه، مش لابس اي حاجه وخلاص. الساعة بتاعتك مش لازم تكون رولكس، ممكن تكون ساعة فينتج ما بتلمعش بس شيك، وما تقلقش كده كده الناس هتبص عليها، ولما تلاقيها فينتج هتقدر المجهود اكتر. وده كان ملخص للسبريتزاتورا والسر الحقيقي اللي بيخلي الايطاليين شكلهم شيك. اتمنى تبدأ تجربها وتقولي رأيك ايه، وتقولي انطباع الناس عنك كان ايه. ميرسي جدا انك كملت الفيديو للآخر. وفي النهاية بحب أقول إنه الجنتلمان الحقيقي مش بس باللبس بتاعه، هو بالطريقة اللي بيتعامل بيها مع الناس وبيحترم بيها اللي حواليه. يومك لطيف. stay a gentleman. باي.